السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم الطبخ مع أم رضا. كنتمنى تكونوا في أحسن الأحوال وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. ونبداو بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم إن شاء الله أخواتي غادي نحضروا فطيرة المقلاة. هاد الفطيرة اللي كتجي لذيذة بزاف بواحد الحشوة اللي أكثر من رائعة. هكا نقدموها لكوتي ولا كوجبة عشاء. كتجي لذيذة بزاف، إلا جربتوها أكيد غادي تعجبكم وتعجب وليداتكم. بقاو معايا لآخر الفيديو وفرجة ممتعة. نبداو على بركة الله بالحشوة ديالنا هي الاولى. هنا فواحد المقله فوق النار درت تقريبا معلقه كبيره ديال الزبده من الاصل الحيواني، من الزبده ديال الماكله. ضفت عليها شويه ديال الزيت نباتيه. وهنا درت جوج بصلات كبارين اللي مقطعين رقاق، مع جوج ديال حبات ديال البصله خضاريه. غادي نخليو البصله ديالنا تشحر. كنضيف عليها هنا شويه ديال الملحه صافي، ونخليو البصله ديالنا كتشحر في هذيك الزبده والزيت. هنا الزبده كتعطينا مذاق رائع لهاد الحشوه هذه. كنخليو البصله حتى كتوصلنا في بهاد الدرجه هذه كتحمر شويه. صافي هنا غادي نضيف عليها شويه ديال الصدر ديال الدجاج اللي قطعته غير مكعبات صغيره. كنقطعوه رقيق شويه. صافي وغادي نخليو هاد الدجاج هذا كيتشحر لنا مزيان مع باش كيتنسم لنا بالبصله مع هذيك الزبده. كنخليوه شويه حتى كيبدا يدخلوا الطياب بهذا الشكل هذا اخواتي. وراه كتجي لذيذه هاد الحشوه هذه. من بعد ما كيتشحر شويه الدجاج كنضيف هنايا حبه ديال الفلفله الصفراء اللي قطعتها مكعبات. وهنا غادي نضيف جوج حبات ديال الفلفله حمراء اللي مقطعين حتى هما مكعبات رقاق. بالنسبه للفلفله اخواتي انا غير توفرت لي الصفراء ودرتها، ديروا غير الحمراء كتجي لذيذه بزاف. غادي نخليو هاد الحشوه ديالنا كتشحر، ديما كنشحروها على نار مجهده، ما كنقصولهاش النار، غير واحد جوج دقائق. من بعد غادي نديرو التوابل. بالنسبه للتوابل اخواتي غادي نديرو الملح، حنا درنا شويه في الاول. كنضيف هنا شويه ديال الفلفل الاسود، غير نص صغير ديال المعلقه صغيره، ما تكتروش اخواتي. وهنا غادي ندير نص معلقه صغيره ديال الزنجبيل حيت عندنا الدجاج. معلقه صغيره ديال البصل بودره، ومعلقه صغيره عامره ديال الثوم بودره. وهنا اخواتي غادي ندير معلقه صغيره عامره ديال توابل الدجاج بالزعفران. هاد التوابل هادو كيجيو في الحشوات زوينين بزاف، خاصه اللي فيهم الدجاج. وكاين حتى الدجاج، توابل ديال الدجاج بالحامض كيتباع عند الناس اللي كيبيعوا التوابل في هادوك السطيلات البويض، ماشي ديك التخليطه اللي كيديرها مول التوابل. هنا كنضيف شويه ديال الهريسه حاره. صافي وكنخليو الحشوه ديالنا كطيب. غادي نضيف اخواتي هنايا معلقه صغيره ديال الفلفل الاحمر حلو ولا تحميره، غير شويه ما نكتروش حيت عندنا عندنا الفلفله الصفراء والفلفله الحمراء حتى هما كيعطيو اللون زوين في الحشوه. صافي وكنخليوها كطيب. ملي كنشوفوا الحشوه ديالنا تقريبا طابت، كنضيف عليها معلقه صغيره ديال الزعتر اللي كنحكوه بين يدينا. صافي وكنخليوها حتى الاخر وكنخلطوا شويه وكنخليو الحشوه ديالنا كتنسم بهذاك الزعتر. صافي وهنا الحشوه ديالنا واجده، كنشوفوها طابت ونشفات بهذا الشكل هذا. صافي كنطفيو عليها وكنخليوها كتبرد. وبالنسبه للعجين اخواتي، عندي هنايا فواحد البول 400 غرام ديال دقيق الفرينه. القياس بالكاس 4 ديال الكؤوس ديال الفرينه. غادي ندير هنا شويه ديال الملحه، ومعلقه صغيره ديال خميره حبيبات. كنضيف عليهم هنا معلقه صغيره عامره ديال السكر حبيبات باش كيحمر لنا شويه العجينه. وغادي نضيف 4 ديال المعالق كبار ديال الزيت نباتيه. هنا عندي معالق كبار درت 4، الا كانت المعلقه صغيره شي شويه ديروا 5 ديال المعالق ديال الزيت نباتيه. صافي وغادي نجمع العجين ديالي بالماء الدافئ، الماء كنديروه دافئ ما كنديروش الماء بارد. صافي كنجمعوا العجين ديالنا وحنا كنضيفوا الماء غير شويه بشويه. هاد العجينه ما خاصهاش تكون مرخوفه بزاف باش ما كتعذبناش. كنبقى هكا كنضيف الماء غير شويه بشويه باش ما نفوتولهاش الماء بزاف حتى كنجمعوها. هنا اخواتي من بعد ما كنجمع العجينه ديالي كنهودها لسطح العمل باش ندلكها شويه، وهكا كاين العجينه كتطلق شويه، غير واحد دلكات خفاف ماشي بزاف، باش كتجمع لنا العجينه وما كتبقاش هكا كتلصق.
وكنأكد اخواتي ما تكونش العجينه مرخوفه بزاف. هنا ما قطعتش المراحل، خليتهم كما هما. غادي نغسل يديا من العجين باش يبان لنا القوام ديال العجينه. هنا كما كتشوفوا اخواتي العجينه كي دايره، عجينه اللي طريه بزاف وما كتلصقش في اليدين. صافي هنا غادي نجمعها وغادي نردها في الاناء اللي عجنت فيه. غادي ندير فيه هنا شويه ديال الزيت وغادي ندهن مزيان هذيك العجينه من الجوانب ديالها، وغادي نغطيها ونخليها كترتاح غير 15 دقيقه ترتاح ماشي تخمر، ومن بعد نرجعوا لها. وهنا اخواتي من بعد ما ارتاحت لنا العجينه ديالنا 15 دقيقه. دابا راه الجو بارد، اذا كان الجو سخون كنخليوها قل. صافي هنا كننزلوها شويه حيت حنا دهنينها بالزيت. كنقسمها على جوج، ديما كيكون واحد الجزء كبير على الجزء الثاني. الجزء اللي صغير غادي نخليه جانبا، وغادي نخدمو بهذا الجزء هذا اللي كبير شويه اللي هو غادي يكون القاعده ديال الفطيره ديالنا. كنستعينوا بشويه ديال الدقيق في سطح العمل وكنطلقوا العجينه ديالنا. هاد العجينه كنرقوها شويه. هاد العجينه كتجي زوينه بزاف وكتعطي الطعم في الخدمه. كنطلقوا العجينه ديالنا بالاستعانه بشويه ديال الدقيق. العجينه كنرقوها شويه اخواتي، مره مره كنحركوا العجينه بلاصتها باش هكا ملي نحطوها نهزوها باش نحطوها في المقله ما توليش تقلص لنا. وهنا اخواتي غادي تشوفوا معايا السمك ديال العجينه. العجينه اللي رقيقه بزاف، ماشي كاع رقيقه حتى تقطع لنا، لا. هنا كنقيس بهذاك الطاجين ولا المقله الثقيله اللي غادي نطيب فيها الفطيره. انا دهنتها مزيان بالزبده من القاعده ديالها ودهنتها مع الجوانب. صافي وغادي ندير العجينه ديالي هنايا في الدلاك باش نحطها مباشره في المقله الثقيله باش غادي نشكلوا بها القاعده ديال الفطيره ديالنا. صافي كنبداو نلبسوها هكا في القالب، واخا تكون طالعه اخواتي مع الجوانب معليش، من بعد غادي نقصوهم. كنحاولوا نثبتوها مع الجوانب، غير نثبتوها ما نديرولهاش بحال العجينه ديال الكيش نقرصوها مع الجوانب، غير باش تثبت لنا هكا وكيجيونا الجوانب ديال الفطيره مزيانين. صافي هنا من بعد ما درتها في المقله الثقيله غادي نرش هنا شويه ديال الموتزاريلا اللي حكيتها. هذه اخواتي كتبقى خطوه اختياريه. وغادي ندير الحشوه اللي طيبناها من قبل وخليناها بردات. انا هاد الحشوه هذه طيبتها من قبل. كنطيب الحشوات دائما في الوقيته ديال الغداء وكنخليهم، كتبقى لي غير العجينه تاع العشيه عاد كنديرها. كنسرح مزيان هاد الحشوه هذه باش هكا كتجينا متساويه. وهنا غادي نضيف جبن ديال الساندويتش اللي قطعته هكا. كنقطعو غير بشكل عشوائي وكنديروه من الفوق، كيعطي واحد المذاق زوين، خاصه هذا ديال الشيدر كيعطي مذاق رائع للحشوه ديالنا. غادي نخليو هاد المقله جانبا ونفوتو للعجينه الثانيه اللي غادي نغطيو بها الفطيره ديالنا. حتى هي غادي نطلقوها بالدلاك، حتى هي رقيقه بهاد بنفس السمك اللي طلقنا به العجينه الاولى. غادي نهزها حتى هي بالدلاك وغادي نحطها فوق الحشوه ديالنا. غادي نغطيو بها مزيان هاد الحشوه كامله، نغطيوها بهاد العجينه هادي. هاد العجينه هادي اخواتي هي نفسها العجينه اللي خدمت معكم بها البيتزا كالزوني ولا دوك الفطائر ديال الكالزوني. غير هذه كنت زدت فيها الحليب المجفف، هذه ما درتش فيها. صافي كنقادو مزيان هاد الفطيره ديالنا بهذا الشكل هذا. بالنسبه لهادوك ديك العجينه اللي كتكون زايده كنقصوا منها هكا بالقطعه ديال البيتزا ولا بالسكين. صافي كيبقاو لنا غير واحد سنتيم ولا سنتيم ونص هكا ديال العجين زايد. هنا كندير واحد شويه ديال الماء، كنديرو فيه البانسو ولا ممكن ندهنو غير بيدينا. كندهنو دوك الجوانب باش نسدو العجين ديالنا غير بهذا الشكل هذا اخواتي. كنديرو غير شويه ديال الماء، ما كنكثروش بزاف، وكنوليو نرجعو دوك الجوانب اللي كانوا بقاو لنا. كنرجعوهم هكا كنغطيو بهم الفطيره باش كيلصقوا لنا بالماء. كنلصقوهم هكا بهذا الشكل هذا.
غير كنأكد أخواتي العجينة منين نطلقوها كنديروها رقيقة شوية باش هكا الفطيرة ديالنا كتجينا هشيشة وكتجي مقرمشة، ما كتجيناش غليظة بحال الخبز. كنولي نثبتهم هكا باليد ديالي دوك العجين اللي لصقناه، وهنا نديرو واحد الثقوب، واحد العود ديال الشواء ولا كنتقبوه باش ما كديرناش دوك الفقاعات كما كتشوفوا اخواتي. هنا ما حذفتش اللقطة. صافي كنديروها مباشرة كطيب فوق النار. النار كتكون ناقصة شوية اخواتي باش ما كتحرقناش وكتاخد الوقت ديالها في الطياب، حتى كنشوفوها بدات تعزل من الجوانب وكتبدا تحمر شوية. من بعد ما كتشد راسها كنهزو الطاجين بهذا الشكل هذا باش هكا دوك الجوانب كيتقادوا. ومره مره كندوروا المقله، مرة كنراقبوها، كندخلوا واحد السباتيلا وكنشوفوها واش طابت. هنا من بعد ما كطيب لنا من الجهة الأولى كنقلبها الجهة الثانية. هنا غادي نقلبها في هاد المقلة هادي الثقيلة، دهنتها مزيان بالزيت وغادي نقلب فيها هاد الفطيرة هادي. غادي نخليها طيب الجهة الثانية في المقلة وحدة أخرى. هنا دهنت أخواتي المقلة بالزيت باش تحمر لنا حتى من الجهة الثانية. صافي وكنخليوها كطيب لنا من الوجه الثاني. هنا اخواتي كنخليها حتى كتشد راسها شويه العجينه، عاد كنولي نكحزها هكا مره ومره كنوليو ندورو الطاجين ديالنا باش كتحمر لنا مع الجوانب وكتجي التحميره دايره. صافي وكنخليو الفطيره ديالنا حتى كطيب. هنا ملي كتقرب طيب لنا الجهه الثانيه كنقلبها فوق الخشبه وكنولي نردها في الطاجين. هنا اخواتي هذا هو الوجه ديال الفطيره ديالنا اللي سدينا منه، كنردوه في الاعلى. صافي وهذه هي الفطيره ديالنا دابا راها واجده. وهنا كتبقى خطوه اختياريه ديال التزيين. هنا درت لها شويه ديال الموتزاريلا اللي خلطتها مع المعدنوس اللي مقطع رقيق. صافي وكنزين به هاد الوجه ديال الفطيره هذه. ممكن ديروا الجبن المبشور وديروا شويه الزعتر من الفوق. المهم التزيين اخواتي كيبقى اختياري. وهذه هي الفطيره ديالنا راها واجده. هنا راني طفيت عليها النار، هذاك الجبن كيذوب غير بالسخانه ديال الفطيره وصافي. وكتكون اخواتي هذه هي الفطيره ديال المقله اللي حضرناها اليوم. فطيره اللي كتجي العجينه ديالها كتجي رقيقه وكتجي هشيشه ومقرمشه. الحشوه كتجي لذيذه بزاف. كنقدموها هكا سخونه ولا دافيه. كنصحكم اخواتي تجربوها وبهذه الحشوه هذه اللي حضرت معكم اليوم، وردوا عليا في التعاليق. الا درتوها اكيد غادي تعجبكم وتعجب وليداتكم. ما تبخلوش عليا بلايك وشاركوا الفيديو مع العائله والاصدقاء. الى فيديو جديد، مع السلامه.